مرحبا، أنا مها وهيدي الشانل لكل الأشخاص يلي عم يتعلموا عربي وبيحبوا يسمعوا شي بالعربي باللهجة اللبنانية. عادة أنا دايما بحب أحكي عن الأشياء الحلوة والأشياء المنيحة عند اللبنانية، بس اليوم أنا رح أحكي عن الأشياء المش منيحة، وأنا رح أحكي عن الأشياء يلي أنا ما بحبها باللبنانية. اوكي، يلا جاهزين؟ خلينا نبلش. من لما عملت التشانل عن جد وانا دايما بحاول انه فرجيكم الصورة الحلوة عن لبنان. دايما بحاول انه خبركم عن الاشياء الحلوة، الاشياء المنيحة، عن الايجابيات، عن الصفات الحلوة عند الاشخاص اللبنانية، عند الشعب اللبناني. بس اكيد انتو بتعرفوا انه ما في حدا كامل، وكل الناس عندهم مشاكل او عندهم عيوب، يعني عندهم اشياء مش حلوة بشخصيتهم او بطبعهم، يعني بالطريقة اللي بفكروا فيها، الطريقة يلي بعيشوا حياتهم فيها، الطريقة يلي بيتصرفوا فيها. فاليوم قررت انه انا فرجيكم الوجه التاني تبع اللبنانية، الوجه يلي مش كتير حلو. قررت فرجيكم عن جد انه اللبنانية عندهم اشياء مش حلوة وانا ما بحبها ابدا. يعني انا هلأ عم بحكي، هلأ رح اقول بالفيديو انه اللبنانية ورح اقول هن انا لبنانية اكيد، بس عن جد انه هيدي الاشياء يلي موجودة عند اللبنانية مش موجودة عندي انا، ما بعرف ليه. وهيدي الاشياء انا عن جد ما بحبها ابدا، كتير بتزعجني، كتير بتضايقني، كتير بتستفزني. يعني انا عن جد بتضايق، بعصب لما اشوفها. فعشان هيك انا رح اقول هن بيعملوا، هن بيتصرفوا. اوكي، انا ما رح اقول نحنا. ما في. المهم، شو هي اول شغلة انا ما بحبها وانا بكرهها، كتير بكرهها عند اللبنانية؟ اول شغلة عن جد، واليوم صارت معي هيدا الشغلة، وعن جد اليوم انا قررت اعمل هيدا الفيديو بسبب هيدا الشي. يعني هي انه اللبنانية دايما بيسكروا على غيرهم بالسيارة. شو يعني؟ يعني اذا انا بدي اروح على محل، على سوبر ماركت، على محل خضرة، على اي محل، وصلت على هيدا المحل ولقيت ما في محل صف السيارة، يعني ما في محل لحط السيارة، شو بعمل؟ انا بقرر انه بدي صف السيارة بهيلا طريقة، يعني بأي طريقة مش مهم كيف، وبسكر على السيارات يلي موجودة اوريدي هونيك. اوكي، في كتير بيعملوا هيك عن جد. انا اليوم صار معي هيدا الشي، كنت بالسوبر ماركت وصفيت السيارة بالباركينج او بالموقف، يعني حد السوبر ماركت، وفتت على السوبر ماركت، اشتريت اغراض وظهرت لقيت، لانه ما في محل، يعني كان في كتير سيارات وما في محل لحدا تاني يجي، ففي حدا هو قرر انه يصف السيارة بطريقة بالعرض. يعني انا صفيت بالطول، هو صف بالعرض وسكر علي. يعني انا اذا بدي اظهر ما في اظهر بالسيارة. والمشكلة مش هون، انه بالسيارة ما في رقم تليفون، ما في شي. شو بدي اعمل؟ انا بدي روح فتش على هيدا الشخص واسأل مين معه سيارة زرقاء. مين مسكر علي؟ هيك نحن عايشين عن جد. هيدا الشي ابدا منه غريب ودايما بصير. فاليوم صارت معي، وفتت على المحل انا وبلشت اسأل انت معك سيارة زرقاء؟ انت معك سيارة زرقاء؟ لمين السيارة الزرقاء؟
مين مسكر؟ فآخر شي لقيت الشخص يعني قال لي ايه يلا جاي، يعني حتى ما بيعتذر، ما بيقول عفوا، ما بيقول بعتذر منك، ما بيقول ما تواخذيني، ايه اوكي يلا جاي عادي، بكل رواق بكل برودة اعصاب كأنه ما في شي. عن جد يعني كيف ما بعرف، انا هيدا الشي ما بقدر افهمه، ما في افهمه حتى لو انا كنت لبنانية، وحتى لو في كتير لبنانية بيعملوا هيدا الشي، بس انا مستحيل اعمل هيك. يعني اصلا لو انا عملت هيك انا حاطه رقم تليفوني على السيارة، اذا صار ما صار، يعني نحنا منقول اذا صار اي شي بكل سهولة يعني الشخص بيتصل فيي وخلص. ايه عن جد انا اليوم قررت اعمل هيدا الفيديو بسبب هيدا الشي اللي صار، ومش لانه بس يعني هيدا مش اول مرة بتصير، دايما انا بصير معي هيك اشياء، يعني هيدا صارت اكتر من مرة. وهلا انا لدرجة هيدا الموضوع عن جد صار كتير زاعجني عن جد. يعني أنا إذا كنت رايحة على أي محل وإذا وصلت وما لقيت في محل بضلني ناطرة، يعني بنطر بالسيارة للاقي محل، أو بصف السيارة بمحل كتير بعيد وبمشي، بس ما بسكر على حدا. يعني ما بعرف شو هيدا المنطق يلي عندهم إياه، يعني كيف بفكروا عن جد ما بعرف. شو تاني شغلة أنا كتير بكرهها باللبنانية وعن جد كتير بتزعجني، هي أنه اللبنانية ما بيحبوا يوقفوا بالصف. أوكي شو يعني؟ يعني إذا راحوا على محل كان في كتير عجقة، كان في كتير ناس، ومثلا سوبر ماركت كمان خلينا نقول في كتير عجقة على الصندوق، في كتير ناس بدها تشتري غراض، بدها تدفع مصاري، فأكيد يعني لازم يكون في صف، لازم توقف الناس بالصف، لازم توقف الناس بالدور واحد ورا واحد كرمال كل الناس يقدروا يشتروا ويخلصوا ويفلوا على بيتهم. فاللبنانيين ما بحبوا يقفوا بالصف أبدا أبدا، أكيد مش الكل بس أكترية العالم هيك. فهن بيحاولوا يعملوا حيلا شي، بيحاولوا بأي طريقة أنه يتهربوا من الصف، بيحاولوا يعني ما عندهم مشكلة حتى لو كان في ناس قبلهم واقفين بالصف ناطرين، ما عندهم مشكلة هن انه يحاولوا بأي طريقة انه دغري يوصلوا على الصندوق يدفعوا مصاري ويفلوا. ودايما بيصير هيك، يعني ياما نحنا بنقول يعني كتير اوقات، ياما انا بكون واقفة مثلا وناطرة وبيجي شخص من وراي وعادي يعني بيمرق من حدي وبيحاول انه يتجاهل الصف، وبيحاول انه يعمل حاله انه هو مش شايف الصف يعني وعادي. المشكلة وين؟ يعني المشكلة اذا انا مثلا ما بدي يعني ما بدي ما بدي احكي مع هيدا الشخص، مثلا حتى الشخص يلي عم يشتغل بالسوبر ماركت او يلي عم يشتغل على الصندوق ما بيقول شي. طب انه هيدا الشخص المفروض يقول انه مسيو استاذ، ما فيك انت بهيدي الطريقة تجي وتتجاهل الناس يلي واقفة وناطرة. بس كمان الموظف ما بيقول شي، يعني ليش ما بعرف، يعني كأنه كلنا بنعرف انه هيدا غلط بس ما حدا بده يقول انه هيدا غلط، وما حدا مستعد انه يعمل شي. وانا عن جد لاحظت هيدا الشيء هلا عن جديد السنه الماضيه لما سافرت على روسيا. رحنا حضرنا سيرك، ولما خلص العرض اكيد كل الناس دهرت من الصاله، فاكيد كان في كتير عجقه وكان في كتير ناس بدهم يفوتوا على الحمام اكيد. ونحنا كمان رحنا على الحمام، فوصلنا على الحمام لقيت انا في صف، يعني كتير كان منظر كتير غريب بالنسبة لإلي عن جد. وشي كتير جديد، يعني ما في حدا بالحمام، ما في حدا، هن الناس يلي بدهم يفوتوا على الحمام هن قرروا انه بدهم يعملوا صف لحالهم. كان في كتير عجقة، يعني كان في شي 20 شخص، وبالحمام جوا في شي 6 حمامات، يعني كان في كتير حمامات والعالم واقفين، يعني بلشوا هن قرروا انه رح نعمل صف من هون لبرا
لبرا برا برا، لا يعني صف كتير طويل ولحالهم، يعني بدون ما حدا يقلن، بدون ما حدا يوقف ويقلن يلا وقفوا بالصف، هن واقفين بالصف وماشي الحال يعني، وما في شي وما حدا يعني عن جد يعني ما نطرنا كتير، لأنه كان كتير منظم وكتير حلو، ويلا شخص بيظهر وشخص بيفوت، يعني شي بالنسبة لإلي كان شي عظيم، عن جد شي عظيم. هون مستحيل نشوف هيدا الشي، مستحيل. هون إذا كنا بمطعم بالويك اند بالعيد عجقة كتير وبدنا نفوت على الحمام، يعني مشكلة. يعني ما بعرف إذا أنتو عندكم هيدي الفكرة عن اللبنانية، أو أنتو سامعين بهيدي الصورة النمطية. مزبوطة، عن جد مزبوطة. ما بعرف ليه نحنا ما بنحب النظام. يعني هون إذا نحنا كنا بدنا نفوت على الحمام، رح نفوت ورح نلاقي كتير فوضى، رح نلاقي فوضى ورح نلاقي عجقة، ورح نلاقي ما بعرف يعني 4-5 أشخاص واقفين على هيدا الباب، و4-5 أشخاص واقفين على تاني باب، و4-5 أشخاص واقفين على تالت باب، وما حدا بيعرف يعني مين قبل مين، وما بعرف ما بعرف. تالت شغلة أنا كتير كتير بكرهها موجودة عنا بلبنان، كتير بتزعجني وكتير بتستفزني يعني من جوا. أنا كتير بعصب لما يصير هيدا الشي قدامي، أو لما يصير هيدا الشي معي. هي أنه كمان في صورة نمطية بلبنان، أنه النسوان، يعني الصبايا البنات النسوان ما بيعرفوا يسوقوا سيارة، أو هن ما بيسوقوا منيح، يعني ما بيسوقوا بطريقة منيحة. اوكي، هلا انا بقدر اقول عن جد انه هيدا الشيء ممكن يكون مزبوط. ممكن انه في كتير نسوان ما بيعرفوا يسوقوا، يعني بيسوقوا سيارات بطريقة مش منيحة، بطريقة مش مزبوطة. هذا موضوع كتير طويل. بس ما فينا نقول انه كل النسوان ما بيعرفوا يسوقوا، اكيد. اوكي، الاكترية يمكن، او ما بعرف 50% ما بيعرفوا يسوقوا، بس كمان في رجال ما بيعرفوا يسوقوا منيح. يعني ما فينا نقول كل النسوان ما بيسوقوا منيح وكل الرجال بيسوقوا منيح، اكيد لا، يعني عن جد. فانه الاكترية صح. فانا شو الشي اللي بيزعجني عن جد؟ دايما لما يصير في حادث، او لما يصير في مشكلة معينة، او لما يكون في كتير عجقة على الطريق، دايما الناس بتفترض من عندها، هي بتفترض، يعني هي بتقول اكيد هيدي مرة، اكيد مرة يلي عم بتسوق، واكيد الحق على المرة، يعني اكيد المرة هي عملت شي غلط والحق عليها هي، وبسببها هي انه صار الحادث. وهيدا الشي عن جد انا كتير بيزعجني، يعني كيف هيك يعني. لان انا مرة عن جد، طب انا انه هلا اوكي، كل واحد يمكن هو بيقول عن حاله انه هو بيعرف كل شي، بس انا بعرف، يعني انا بقدر اقول اذا انا بعرف سوق منيح او لا. هيدا الشي انا بقدر اقوله بطريقة موضوعية، وانا بسوق منيح. فانه اذا حدا هيك قدامي بيقول انه هيدا اكيد مرة، كتير بعصب. خاصة انه انا دايما لما سوق دايما بشوف رجال عم بيسوقوا غلط، او عم بيسوقوا بطريقة كتير يعني شو بدنا نقول، كتير متهورة، يعني ما بيطلعوا منيح، او ما بينتبهوا، يعني بيتهوروا كتير في كتير. والشي اللي بيزعجني اكتر عن جد انه اذا انا سمعت هيدي الجملة من رجال، اوكي نص مصيبة بفهم هيدا الشي، بس لما اسمع هيدي الجملة من مرة، وانت مرة وعم بتقولي انه اكيد الحق على مرة، يعني هون خلص يعني في شي غلط، عن جد في شي غلط. رابع شغلة عن جد انا كتير بكرهها هلا عند اللبنانية، هي انه اللبنانية هلا خاصة الجيل الجديد، يعني الشباب والصبايا الصغار كتير عم بيحكوا بالانجليزي. ليش عن جد ليش؟ يعني ما عم بفهم انا هيدا الشي. يعني هالقد نحنا بدنا نكون مثل الاجانب لدرجة انه ما بدنا نستعمل لغتنا، ما بدنا نحكي نحنا لغتنا.
إنه هالقد نحنا شايفين إنه الأجانب هن أحسن شي، وهن مزبوط. نحنا في عنا أشياء كتير غلط هون بالبلد، وأكيد بسبب الناس. بالنهاية ما فينا نقول إنه نحنا كتير مناح وكتير شاطرين، أكيد نحنا شاطرين، بس في عنا أشياء غلط هون. كل الناس تعرف هيدا الشي. هلأ مش مهم ليش، بس إنه في أشياء عند الأجانب أحسن بكتير من عنا، وفي أشياء عنا نحنا أحسن من عندهم كمان. بس ما في أنا يعني إنه أنسى لغتي وأنسى هويتي وقرر إنه أنا بدي بلش أحكي لغة تانية. ليش؟ وهيدي الشغلة بلشت من قبل، مش من هلأ، بس هلأ عم بتزيد. هلأ زادت، يعني هلأ صارت كتير عم بتصير زيادة عن اللزوم عن جد. يعني هلأ إذا بتروحوا خاصة بالمدينة ببيروت أو بصيدا، كل جملة لازم يكون فيها كلمة بالإنجليزي. طب ما نحنا قادرين نقول هيدي الكلمة بالعربي، ليه بدنا نقولها بالإنجليزي؟ يعني نحنا عن جد أنا هون ما بعرف شو هو السبب الحقيقي لهيدي الظاهرة. هل إنه نحنا عن جد بدنا نفرجي العالم إنه نحنا نحكي كتير لغات ونحنا كتير مثقفين ونحنا كتير شاطرين، أو إنه نحنا عن جد بدنا نكون مثل الأجانب ومثل الأمريكان؟ ما بعرف، يعني في شي غريب كتير بالموضوع، وأنا هيدا الشي مش مبسوطة فيه أبدا وكتير بيزعجني. إذا أنا عم بحكي مع شخص بالعربي وهو عم بيرد علي بالإنجليزي، أنا بحس بالإهانة. ليش بدك تحكي معي بالإنجليزي؟ طب بلكي أنا ما بحكي إنجليزي، في ناس ما بيحكوا إنجليزي منيح. طب ليش أنا بدي أحرجهم؟ يعني ليش بدي سبب لهم إحراج؟ يعني ليش بدي أنا حسسهم إنه أنتو ما عم تفهموا؟ ليش أنا بدي أحطهم بهذا الموقف إنه هن بحسوا حالهم غريبين ببلدهم؟ يعني ليش؟ خاصة الكبار بالعمر مثلا مثل بيي، أو حتى في ناس من عمري عن جد ما بيحكوا إنجليزي. أنا عندي كتير رفقة ما بيحكوا. ليه أنا بدي أحسسهم إنه أنتو ما بتفهموا، أو إنه أنتو ما بعرف ليه بدي أحسسهم إنه هن غريبين ببلدهم؟ عن جد ما حلوة هيدي الشغلة أبدا. بتمنى إنه هيدي الظاهرة توقف، بس أنا ماني حاسة إنه رح توقف بوقت قريب. الشغلة يلي بتزعجني كمان كتير عند اللبنانية هي إنه اللبنانية كتير بيهتموا بالمظاهر. شو يعني المظاهر؟ يعني بالشكل، بالاشياء من برا، بيهتموا بالمظهر. اوكي يعني هلا نحن هيدا العالم يلي نحن عايشين فيه، مش بس بلبنان، المظهر او الشكل مهم. يعني ما فينا نقول لا، ما فينا ننكر هيدا الشي، ما فينا نقول لا مش مزبوط. بس هون لدرجة يعني زيادة عن اللزوم شوي. يعني ما بعرف، يعني مش غلط الواحد انه يهتم بشكله اكيد، بس انه مش لدرجة انه يضيع كتير وقت على هيدا الموضوع. يعني اذا انا بدي اظهر بدي اروح على السوبر ماركت، يعني مش ضروري اعمل سشوار وحط ميك اب كأنه انا رايحة على سهرة او كأنه انا رايحة على عرس. في كتير بنات هيك. عن جد يعني مش ضروري البس احلى تياب. مثلا اذا بدي اروح اشتري كيلو خيار او كيلو بندوره، ما انا رايحه على السوبر ماركت وراجعه على البيت، انه مين رح يشوفني؟ يعني انه مين بده يشوفني؟ عن جد يعني في ناس كتير بتهتم بهذا الموضوع زيادة شوي، زيادة عن اللزوم. يعني ما بتقبل حتى تظهر من البيت اذا ما كانت لابسة تياب كتير حلوين، او اذا ما كانت يعني مزبطة حالها على الاخر، شعرهم، الميك اب. ما بعرف، يعني ما بعرف ليه هالقد كتير مهم بالنسبة لنا انه الناس يشوفونا ويقولوا عننا انه نحن واو ونحن حلوين. يمكن لانه نحن هيك بنفكر. يعني اللبنانية لما يشوفوا شخص حلو يعني او مهتم بحاله، بيهتم بشكله، لابس تياب حلوة، بيقولوا انه واو هيدا شخص، يعني الهيئة انه هيدا حدا مهم، او انه نهتم فيه اكتر او بنعطيه اهتمامنا نحن اكتر. يعني نحن لانه نحن بنحكم على الشخص من شكله بدون ما نحس.
شو يعني بنحكم؟ يعني خلص منقول هيدا شكله حلو، هيدا شاطر، أو هيدا مهم، أو هيدا غني. ما بعرف. إذا كان شخص لابس تياب جديدة وما بعرف مزبط حاله مزبط شكله، بنقول هيدا الهيئة، هيدا بيشتغل ما بعرف مدير أو عنده مركز مهم. ونحن بدون ما نحس يعني لا شعوريا كأنه بنحاول إنه نتقرب من هيدا الشخص، أو إنه بنهتم فيه يعني وبنهتم برأيه. بس هيدا الشي يمكن ما يكون مزبوط، يعني يمكن يكون هيدا الشخص شخص عادي. بس هون المشكلة، يعني هون الأشخاص كتير بيحكموا على غيرهم من شكلهم، أوكي، وبيتصرفوا معهم، يعني بيتعاملوا معهم على هيدا الأساس. يعني إذا كان شكلهم حلو ومرتب ونضيف، بيتعاملوا معهم بطريقة حلوة، بطريقة منيحة، وبيضحكوا لهم. وبالعكس إذا كان شكلهم، يعني إذا شخص مش مهتم بشكله، لابس ثياب عادية، ومش مثلا إذا بنت مش حاطة ميك اب أبدا، ما حدا بيهتم فيها، أو ما حدا يمكن بيطلع فيها، أو ما حدا بيحكي معها. أو يعني إذا أنا بدي أروح على مطعم أو على كافيه، و يعني الويتر أو الشخص يلي عم يشتغل بهذا الكافيه، إذا أنا كنت مني حاطة ميك اب ولابسة ثياب كتير عادية، يعني يمكن أوكي يقول أهلا وسهلا، بس يمكن ما يضحك لي أو مش كتير يهتم فيي. وبالعكس إذا أنا كنت حاطة ميك اب وكتير مزبطة حالي ولابسة ثياب كتير حلوة، الطريقة اللي عم يتعامل معي فيها رح تكون غير. هلا ما بعرف إذا هيدا الشي في كل العالم مش بس بلبنان، بس أنا بحس إنه هون أكتر، لأنه مش ضروري إذا كان شاب، يعني حتى لو كانت بنت وأنا بنت، هيدا الشي بيأثر كتير، بيأثر. نحن كتير بنحكم على الاشياء من برا، بنحكم على الاشياء من الشكل، من المظهر، واكيد هيدا الشي غلط، شي مش حلو. وعن جد انا هيدا الشي كتير بيزعجنا. يعني في ناس مثلا بتقول انه انا ما بقبل مثلا سوق سيارة قديمة او بشعة، اوكي، انا ما بقبل سوق هيدي السيارة، انه الناس بدها تشوفني انا بسيارة هيك قديمة، شو بدها تقول عني؟ انه انا فقيرة؟ انه ليش؟ انه شو الفقر عيب؟ يعني انه غلط اذا كان الواحد فقير؟ هو ما انه شي حلو اكيد بس هو مش عيب، يعني مش غلط. وفي كتير ناس يعني بيكون عندهم ظروف، يعني بيكونوا هن بهيدا المكان بس مش قادرين يغيروا ظروفهم، اوكي. انا هذا الشيء بيزعجني. طب انت انه هيدا الشخص يلي عم بيقول انه هو ما بيقبل يسوق سيارة قديمة، يعني اكيد نحنا كلنا بنهتم بالمظاهر، اوكي، بس انا بالنسبة لإلي ما بيعني لي شيء الموضوع. يعني اذا انا شفت شاب بسيارة جديدة، اوكي، سيارة اخر موديل، يعني موديل جديد، طب اذا كانت انه هيدا السيارة يعني شاب صغير مبين مثلا باول العشرين، طب هيدا الشخص ايمتى، يعني ايمتى لحق يشتغل ويطلع مصاري ويشتري هيك سيارة؟ اوكي، يعني هيدا اكيد واضحة انه هيدي السيارة عادة، مش دايما، على الارجح انه بيو او حدا اشتري له اياها، او يمكن هيدي السيارة مش لإله، اوكي. فانه انا هيدا الشي بالنسبة لإلي منه شي حلو، يعني انا هيدا الشي بشوفه عادي، يعني ما بيعني لي شيء انه انا، يعني انا هلا اذا كان هيدا الشخص عم بيسوق سياره حلوه، يعني انا بصير بدي اهتم بهيدا الشخص او بدي اتعرف عليه اكتر؟ لا، عادي، ما ابدا ما بيعني لي شيء ابدا الموضوع. وبالعكس اذا كان شخص تاني نفس الشاب عم بيسوق سياره قديمه، بس هو اشترى هيدي السياره من شغله ومن تعبه، هيدا الشيء احلى بكتير بالنسبه لإلي يعني وبالمنطق. بس هون بالعكس، يعني هون اذا بشوفوا شخص فقير بيقولوا خلص هيدا فقير، شو بدنا فيه، ما بدنا نحكي معه، ما بدنا نتعرف عليه. وبالعكس اذا بشوفوا شخص غني، وحتى لو كانت هيدي المصاري يلي معه مش منه، مش من جهده، مش من تعبه، بيعطوا اهمية لهيدا الشخص اكتر. يعني ما فينا نحنا كمان نقيم الناس على اساس المصاري. ما فينا نقول هيك انه هيدا الشخص بنحبه لانه معه مصاري، وما بنحبه لانه ما معه مصاري، اكيد لا، ما فينا، يعني هيدا مش مقياس. ما فينا نحنا نقيس الشخص بمصرياته ابدا. الشخص لازم نحنا نقيسه باخلاقه، يعني بالطريقة اللي هو بيتصرف فيها بحياته مع العالم.
بس انه هايدي الحياة هيك يعني هلا. هيك صارت الحياة. واخر شي بدي احكي عنه انه انا ما بحبه باللبنانية. لا صار في كتير اشياء انا ما بحبها. عن جد. اخر شي بدي اقوله هو انه شو كنت بدي اقول؟ ايه، لبنانية، في لبنانية مش الكل اكيد ما بحبوا يسمعوا. اوكي، يعني انا اذا كنت عم بحكي مع شخص، هذا الشخص بحب يحكي كتير بس ما بحب يسمع. او انه اذا انا عم بحكي، هذا الشخص رح يسمعني انا شو بدي اقول، بس هو عم يسمعني بطريقة يعني بس هو عم يسمع بس لا يقدر يرد علي. بس هو عن جد ما عم بيركز معي وما عم بيجرب يفهم عن جد انه انا شو عم بقول او ليش هيك انا عم بقول. ما عم بفكر عن جد بالموضوع، كأنه هو عم يسمع هيك، عم يسمع من برا وبس انه لا يرد علي، او عم يسمع وهو بنفس الوقت عم بفكر شو بده يقول. اوكي. انا وعم بحكي بدل ما يسمعني عن جد، هو بيكون عم بفكر وعم بحضر الشي اللي بده يقوله. عن جد في كتير كتير ناس هيك انا بعرفهم. اكيد مش الكل، لا في ناس كتير بتسمع، بس انا لاحظت انه يعني هيدي الشغلة او هيدي الخصلة او هيدا طبع او ما بعرف شو بدنا نسميها، هيدي الشغلة مش كتير موجودة هون. ما بعرف ليه، ما بعرف. انا لاحظت هيدا الشي يمكن اكتر واكتر لما بلشت اشتغل مع ناس اجانب. حسيت انه هن بيسمعوا اكتر، يعني غير. يعني انا اذا بقول شي هن كتير بيكونوا مركزين معي، بيركزوا معي وبفكروا بالشي اللي انا عم قوله، وببين هيدا الشي لانه ببلشوا يسألوا اسئلة، يعني عرفتوا. ف بس هون انا عندي رفقة اوقات يعني بحكي معهم ما بحس انه عن جد هن عم يسمعوني انا شو عم بحكي، وببين هيدا الشي، ببين يعني من الطريقة يلي عم بردوا علي فيها. فايه ما بعرف اذا في يقول انه هيدا الشي موجود عند كل اللبنانية، او هيدا الشي مرتبط باللبنانية او مرتبط بالنضج، يعني قد ايه هن ناضجين او قد ايه هن، ما بعرف. ما بعرف. يمكن يكون هيدا الشي مرتبط انه نحن انه في كتير لبنانية بيهتموا بغيرهم، يعني بيهتموا برأي غيرهم، بيهتموا بالمظهر، بيهتموا بالطريقة يلي بدهم يبينوا فيها، وبيهتموا بالانطباع يلي بدهم هن يعطوه للناس. كرمال هيك كتير بيفكروا بهن شو بدهم يقولوا، كيف رح يبينوا، اكتر من انه هن عن جد يسمعوا ويفهموا الشخص التاني شو عم بيقول. انه بالنهاية هن يمكن ما بهمهم يفهموا هيدا الشخص ليه هيك عم بيقول، شو عم بحس. هن بهمهم بس انه هن يحكوا. ما بعرف اذا كان هيدا الشي مزبوط ولا لا، بس انه ايه. فاي هذا كان كل شي لليوم. بتمنى ما تكونوا اخدتوا فكرة غلط عن اللبنانية، لانه انا يعني مثل كل شعب بالعالم، كل شعب في عنده اشياء حلوة واشياء مش حلوة. فانا ما فيني ضل اقول انه ايه اللبنانية هن احسن عالم. احسن شعب بالعالم. اكيد نحن عنا اشياء كتير حلوة عن جد، مش موجودة عند كل الناس فعلا، وانا بحب دايما بين الصورة الحلوة. بس انا كمان حبيت خبركن فرجيكن عن فرجيكن الوجه التاني تبع اللبنانية، لانه اكيد يعني بيوم من الايام انتو اذا جيتوا على لبنان اكيد رح تلاحظوا هيدا الاشياء ورح تشوفوا هيدا الشي. بتمنى يكون عجبكم الفيديو، وان شاء الله تكونوا تعلمتوا كلمات جديدة. اذا بتحبوا تاخدوا النص تبع هيدا الفيديو وكل الفيديوهات، فيكم تروحوا على باتريون وتشتركوا. وعن جد انا بدي اقول ميرسي لكل يلي عم يدعموني على باتريون وعلى يوتيوب. انا كتير بقدر هيدا الدعم وبشكركم من كل قلبي. بشوفكم في فيديو جديد. مع السلامة.